السلام عليكم، أنا خالد رعد، واليوم حاشرح لكم كيف إحنا ممكن ننزل K3D cluster on Windows 10. أول شيء خلينا سريعا نعرف إيش هو ال K3D وال K3. What is K3D؟ K3 ال K3S. أول شيء خلينا نبدأ بال K3S. هو Kubernetes distribution developed by Rancher. والكي 3 دي هي عبارة عن كوماند لران هذا الديستريبيوشن on local host local يعني on local like PC ولا Edge. Why we use it? K3S it's lightweight distribution للكوبرنيتي. شالوا منها اشياء الباكجز unnecessary، اشياء يعني اكسترا الفا كود، اي شيء ما هو يعني ما يحتاج لواحد انه يسوي رن على simple environment. شالوا، فهي حطوا كل شيء فقط الاشياء الاساسيه to make the cluster up and running on edge. Like very and few resource. Where and when we can use it؟ احنا يستخدموها غالبا في ال edge devices devices with low resources. ممكن يستخدمها الواحد كديفلوبر يعني على لابتوب كديفلوبمنج environment. ممكن تستخدمها كتست لاب، الواحد يجرب على الكلاستر وينشئ كلاستر. How it works. الستراكشر الخاص بال K3S من موقعهم هو عبارة عن multiple nodes. النودز هي عبارة عن container itself، يعني كل نود هي container وداخلها run containers. فهي منطبقين مبدأ containers in containers أو docker in docker. إذا أنت مستخدم الدوكر engine ك container engine، تستخدم الكونتينر انجن. في حالتنا اليوم حنستخدم الدوكر. فهي عبارة عن نفسها، كل نود هي عبارة عن كونتينر run by docker، وداخل النود اللي هي كونتينر you will run your containers كمان by docker. طبعا تستخدم SQLite بدل ال ATCD. يستخدموا بروكسي، يستخدموا نتورك، يستخدموا حتى كور دي ان اس. حتى في باي ديفولت عندهم بينشئوا في السيت اب بينشئ لود بالانسر للكوميونيكيشن with outside the cluster. طبعا نستخدم طبعا كل هذه الاشياء ممكن واحد حتى في الكوماند ممكن انت تحدد كم عدد اذا انت تبغى تنشئ كلاستر كم عدد النودز اللي انت بتنشئها. عشان نسوي رن للانفايرمنت البريريكويسيت عندنا اول شيء لازم يكون عندنا ويندوز 10. اللي انا قاعد اسويها رن عليها، ممكن واحد يسويها رن على لينوكس او ماك. حاليا اللي بشرح عليه السيت اب هو ويندوز 10 فيرجن 2004 WSL2 enabled. how to enable WSL في من موقع مايكروسوفت. هو عبارة عن 2 command بالباور شيل. اول command it will enable the WSL Windows subsystem Linux. الكوماند الثاني it will enable virtual machine platform، يعني احنا ما في داعي ما نحتاج ال VirtualBox او VMware او حتى Hyper-V، لانه نفسها فيتشر built in في Windows 10. بعدين بعد نسوي ريستارت للجهاز ونعمل سيت اب لللينكس كيرنل ابديت. بنسوي set للديفولت فيرجن 2. بعدها احنا مسوي سيت اب للدوكر ديسكتوب.
من موقع دوكر. very easy. docker by itself it will detect انه في عنا ال WSL2 enabled. it will set up ال WSL integration. احنا وبعدين احنا اذا احنا بننزل توزيعات لينكس في الستور، في اكثر من توزيع، اكثر من ديسترو. الاشهرهم اوبنتو، ايزي كان ان احنا كان بي انستول. اوبشنال ممكن الواحد يستخدم التيرمينال، ويندوز تيرمينال، يعني اتس ريكومندد احسن من تستخدم باور شيل، لانه هذا في التيرمينال تقدر تستخدم الباور شيل وتقدر تستخدم لوجن للديسترو دايركتلي. عشان نشوف ال WSL ممكن واحد يحط -h تعطينا كل الكوماند WSL -l -v تعطيني الديسترو الانستولد. دوكر ديسكتوب هاي it will be installed automatically by docker، لأنه docker itself هو عبارة عن WSL2. ممكن واحد يحط الديفولت على تران. انت فقط نيو تاب تختار التوزيع اللي انت تختاره. انا الان على الاوبنتو حنعمل سيت اب لل كي 3 دي. كي 3 دي السيت اب ايزي، هو عبارة عن كوماند واحد. اعطاني كي 3 دي already installed latest. اذا ما كان موجودة حيسوي لها انستول. عشان نعرف الكوماندز الخاصة بالكي 3 دي -h حتعطينا هذا. احنا ممكن في عندنا clusters completion node cube config version. كي 3 دي مثلا اذا حطينا كي 3 دي cluster كمان -h تعطينا ايش الكوماندز اللي احنا ممكن نستخدمها: create delete list start stop. we can start cluster, stop cluster, create cluster, delete cluster. clear. اوكي. فالان حننشئ احنا اول كلاستر كي 3 دي cluster create. نسميه كي 3 دي. في اوبشن كم ماستر هي اس، احنا حناخذ 1 ماستر. للايجنت اللي هي الوركر احنا حنحط 3 ايجنت. -b اللي هو بورت اللي حنستخدمه لللود بالانسر يكون بي accessible outside. نستخدم 8081 listen on 80 على load balancer and enter. في احنا ممكن كمان نسوي اوبشن -v نسوي ماونت للفوليوم وير احنا وين حنستخدم الايمجز او ستور ذا ايمجز. ممكن احنا اذا عندنا ريبوزيتوري خاص فينا فوليوم ممكن نسوي له ماونت. الان created. let's test the cluster kubectl cluster info. cluster up and running. kubectl get node. هذا النودز اللي عندنا. حتى من كي 3 دي اذا احنا نبغى نستخدم الكي 3 دي commands كي 3 دي node
ليست اعطينا النودز. اللود بالانسر ما حيظهر معنا في النودز كنودز، لانه هو مو عباره عن نود، هو عباره عن ما هو كنود فعلي، هو لود بالانسر يستخدمه الكلاستر. ممكن احنا نشوف الكلاستر ليست. ممكن احنا ننشئ كلاستر، ممكن ننشئ اكثر من كلاستر. انا بيعطينا انه في الكلاستر عندنا سيرفر واحد 3 ايجنت واللود بالانسر ترو already enabled. ممكن احنا نضيف نود، نحذف نود، it's easy. الحلو كمان انه هذا كل نود هي عبارة عن كونتينر. في داخل دوكر احنا ممكن نشوف نشوف inside itself. ممكن نشوف اللوجز، ممكن نشوف الانسبكت، ممكن نشوف الستاتوس، we can restart, we can stop. حتى ممكن احنا ندخل على الكوماند داخل الكونتينر اللي هو النود من دوكر. الايمجز هي عبارة عن في عند تو ايمجز يستخدمها اللي هو الكي 3 دي كي 3 دي بروكسي والكي 3 اس ايمج. اذا احنا حبينا نستخدم نفس على نفرض انا عندي WSL ثاني ابغى استخدم نفس الكلاستر. هلا في البدايه ما حيقلي not accessible، فايش ممكن اسوي عشان يصير accessible؟ في عندي هنا، هلا شوف في الدوكيمنت، هلا هذه الكوماند تري. في الاكسبوزنج سيرفيسز انا ممكن اسوي اكسبورت للكيوب كونفيج من WSL ل WSL، لانه انا على اذا حطيت هنا K3D كلاستر ليست، بما انه الاثنين انتجريتد مع دوكر، فالمفروض انا اشوف كل الكونتينرز، فانا بقدر اشوف الكلاستر. but to access it I have to expose it. بحط بس اسم الكلاستر and run cluster kubectl get node. لا، النود صارت accessible حتى على ال WSL الثاني. في شغلة تانية حلوة ممكن واحد كمان يسويها، انه اذا عندنا لينس ممكن access للكلاستر using lens. حتى بس نحتاج ناخذ الكيوب كونفيج فايل ننسخه. وكيف احنا ممكن ننسخ الكيوب كونفيج؟ كمان بسيطة، clear. K3D ايش كانت الكومنت؟ كيوب كونفيج K3D كيوب كونفيج get، حط اسم الكلاستر K3D. الحلو في ال K3D انه بينشئ certificate TLS connection by default username، كل هذه by default انت ما تحتاج تنشئها. هلا احنا ننسخها هذه copy paste add cluster.
والكلاستر صار accessible. can see everything and that's it. باقي بس إذا إحنا نبغى نحذفه بشكل بسيط K3D cluster delete اسم الكلاستر K3D and it will delete all the nodes. حتى ممكن إحنا نشوف كيف هما بينمسحوا one by one and that's it. أتمنى أنه تكونوا استمتعتوا بالشرح. السلام عليكم.